أنا تدرين رقية ما أحملها ضنبويا وذية، سلبوني ورحت عنك سبية واسفة وما دريت الصار بيا. بعد تشكي على راس الحسين، شتقول له بالله تقول له ابويا عالوا علي وشتموني وبنارهم ابويا شووني. لك حالة نياحة. تدري هالليلة انت جاي تواسي من؟ تواسي الحسين بعزيزته رقية، يسمونها عزيزته. ويا هلال عزنا بليلة العيد، بليلة العيد خويا ليش قطعت بينا يا صنديد؟ أنا ليش قطعت بينا يا صنديد، يا صنديد وعفتنا بي الناس الموشجة، وعفتنا بي الناس الموشجاويد. نعم جاءوا بالطشت وضعوه أمام الطفلة رقية، دفعت الطشت قالت عم زينب لا أريد طعام. حسبالها جوعانة، عم مو جوعانة، أنا أريد أشوف أبوي الحسين. قالت لها مولاتي زينب بني رقية إن مطلبك في هذا الطشت ارفع المنديل. رفعت المنديل وإذا به رأس المولى أبي عبد الله. شلون حال هاي الطفلة؟ عم بنية صغيرونة تبكي على أبوها، يجيبوا لها راس مقطوع صايرة دايرة، من اللي مسويها تبكي البنية، يعطونها فلوس يشتروا لها، يجيبوا لها لعابة، لكن يجيبوا لها راس مقطوع. هاي أول مرة نسمع بيها. السولف ويا أبوها تقول له شاوينك يا الليالي أنا ما ناشدت عني يا غالي، بويا أنا بطولك ردت توقف قبالي، راس بطشت ترجع لتالي. تقول ابويا يا ابويا حسين تدرين رقية، انا تدرين رقية ما احملها ضنبويا وذية، سلبوني ورحت عنك سبية واسفة وما دريت الصار بيا. بعد تشكي على راس الحسين، شتقول له بالله تقول له ابويا عالوا علي وشتموني وبنارهم ابويا شووني. لك حالة نياحة. تدري هالليلة انت جاي تواسي من؟ تواسي الحسين بعزيزته رقية، يسمونها عزيزة الحسين. اللي عنده حاجة لا يبخل بدمعته، لا تخجل من البكاء على الحسين، ما عندنا غيره بس الدمعة عليك يا أبا عبد الله. تقول له عالوا عليه وشتموني وبنارهم ابويا جوني، أنا وبحبال بويا خشنا شتفوني طفلة ويتيمة ولوعوني. إذا ذكرك بموقف شايفوا لي يدك من يجي يقول لك بويا ضربوني، شايف شي يصير بقلبك؟ الحسين لو موجود ويسمع الصار ما صار على رقية شي يصير بي عليها؟ عين قلبك يا أبا عبد الله. تشكي لها تقول له من زغر عذبني زماني طفلة وغيابك شيباني، أنا فراقك يا ابويا يتماني
ميت قبل يومك عساني. عندك بنية صغيرونة؟ اكو بنية تصير مدللة بالبيت حبيبها، تركض تروح منا تجي منا. شايف هاي من تغيب عنها فترة، الله يرزقك تروح للحج، تروح للعمرة، تروح تزور الإمام الرضا، تروح محافظات السافر، من ترجع تقعد يمك تسولف لك. ماما اشترت لي، اخوي جاب لي، خالو جاب لي هدية، عمو جاب لي لعابة. رقية من بعد هاي الفترة اجت تقعد يم الحسين، لكن شو تسولف له؟ من اللي اشترى لها رقية، من الجاب لها مية، شو تقول له؟ بالله تقول له يا ابو يا متوني توجعني من حاجيك، وضلوعي ترجف من صدليك. انا دفتح بويا تفتح عيونك خل اناغيك، وتسليني على مصاب واسليك. تراني تحيرت يا والدي بيك، بقت تمسح الدم والتراب عن رأس أبيها. أبا من الذي خضب الشيب الخضيب، من الذي ترب الخد التريب. بقت تسولف وياه، بويا بويا بويا، إلى أن سكن أنينها. هدأت هاي الطفلة مولاتي زينب، قالت عوف انها تعبانة رقية ما نايمة، ورادت تشوف ابوها الحسين، خلوها نايمة على راس ابوها الحسين. الله يساعد قلبك يا مولاتي يا زينب. يجي الامام زين العابدين سلام الله عليه، عم يا زينب قوم ليها، انا قوم ليها، شيليها من راس الوليها. ليش عم خليها نايمة؟ هسه يا الله ارتاحت، هسه يا الله برد قلبها على راس ابوها الحسين. هاي وشيليها من راس الوليها. عم ماتت الطفلة من بكيها. قاعدين ويا رقية ولا شايفينها. هاي روايات للتاريخ، لكن ساعد الله قلب زينب شلون شافت هاي المصايب. ايه عمه ماتت الطفلة من بجيها، ولا ظل يا عم النفس بيها. اختين كسار قلبي عليها. ابيات الدعاء ونسألكم الدعاء. مولاتي زينب تسولف بالله ساعد الله قلب زينب، تقول له عمها تسولف وياها، تقول لها انت امانة، ابوك الحسين خلاك برقبتي، انا من اروح ازور قبره شقل له. تقول يا البعد شي صغيره على الموت، يما صغيره على شيله التابوت، قلبه على فرقاك مفتوت يا يما. قعد يا يما ولا انت نايمين، فتحي عيونك لا تغمضين. ابيات جداد اسمعهن اول مره تقرا هاي الابيات. يما رقيه ما تقومين بهالنوم دلالي تفجعين. صغيره يا يما على التجفين، من الزغر ما انت فارقنا